بالدوبه على الشربايه. هاك يابا، هذا شايك وصار عليك 7 شايات، وانت ابو غايب صار عليك 8. حبيبي خلي يصير بيه. عافية عليك. ادفع عليك فلوس الكوه كلها. صار حبيبي. يعني والنعم ابو غايب، والنعم منك والله. سالفته الظهريه ما احب انام على الشربايه الا على الزهريه، شلون اخفى؟ على طار الزوليه. فد يوم اني وين بالبيت فارش الزوليه اخويا، ما اشوف لك لان الزوليه تريد تطير. اي وداعتك طارت يعني؟ طارت، اسمع طارت. عاصفة جتها. لا مو عاصفة. لا شنو؟ طلعت هي من الزوالي هاي اللي تطير. هذا البساط الريح. عافية عليك رحمه الله. يا شو محظوظ. ربك تفتر بالغرفة هالشكل، وكان الشباك مفتوح وكان تطلع من الشباك. واطير لك يا ابو بغداد من فوق من فوق. خبول خبول لو قايل لي والله يا ابو. افتر لك بكل بغداد. النوبة شنو؟ قامت عتعت. قلت له انفضها. اسمع، وكانت تبقى عليها طيار من بعيد. قلت له فدوه 5 لترات. إيه؟ قال ما عندي ما اقدر. وقع لك انا وياها، بس هم زين وين وقعت؟ بالشط على الجرف. على الجرف. الحمد لله. الحمد لله. بالزوليه ولا بيك. الحمد لله. الحمد لله على الجرف. ليش اكو شوي شوي تصير. لا كويتها. شوف خاف ضفدعها خاتم. عوت والله انا قهرني. وانا بغايت على طاري الزوليه. اي حكي. ذاك اليوم انا بالطرمه دا اغسل بالزوليه الصغيرة مالتنا، شايفها انت؟ نايم عليها الظهريه بتاعتنا. اي والله. زين دا اغسل بيها والماء سحب ايدي. تسمع. زين بالقبق نظفها. ما ترهم يا انا الماسحه اصلية مالتي. يا قباخ هو بديت اكيد. ايش مدريني؟ يغسل رجليه. تحكي وياه ما تحكي وياه. دا اغسل المهم الماسحه بيدي حيل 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 طب، كان تفلت منه العودة اللي بالماسحه. يا ابو الحظ. خليت الماسحه جوا وجبت العودة دا اركبها، دا افر بيها دا افر بيها دا افر بيها، وما احس لك الا اشتافاتي سوت هيك هيك هيك، كانت تطير بي العودة. هاي بال الساحرة يا اي هاي طارت انا وعين قلبي وقع برجلي، وظلت تطير هم على حكايتك. انا باوع هيك بغداد تخبل من فوق، تخبل من فوق. اخذت لي فره حلوة، قلت يابا جميلة جميلة بغداد. قلت كافي خلينا ننزل، خلينا ننزل اسوي هيك، ماكو كلتش منا ماكو brake، دور عندك صافر بطيرتي شيء، ما حد هناك يلحق لك فوقاني، ال brake ما موجود بيها عيوني، ما اوقف فوقها، ما قدرت اوقفها. ولزق بالحائط، لزق بالحائط حتى ايدي ذاك باوع هذا حكيت قرب شاهدك باوع هذا بالحائط. ايه ناصر شلون؟ بدلها البكلاسه، بدلها بدلها ان شاء الله. على طاري انت جبت قلت بساط الريح وهاي بال الساحرة. عارفه يوم تعرفوا علي يوم جمعه بتقاعد صعدت فوق افلفس بالتعافيس.